مرحبا، الحمد لله أنا كتير سعيدة اليوم. أولا أنا هلأ ببرج خليفة بفندق أرماني. حابة أتشكر مركز الطارق للتأهيل والتوحد لأنه اليوم بالتكريم يلي صار لرواد الأعمال والمتطوعين وأصحاب الأعمال الإنسانية تكرمنا وعطاني لقب سفيرة الفن من أجل الإنسانية، وأنا كتير كتير سعيدة بهذا الشيء. ومن هنا يعني عن جد أنا ما بعرف إيش بدي أقول، حتى ببلدي ما تكرمت هيك تكريم. شكرا كتير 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 للإمارات، يعني أنا محظوظة وحدا من المحظوظين يلي كتب لي القدر إني أكون بهذا البلد. وبرج المتلألئ لما بشوفه ما بعرف أحكي. فالحمد لله، إن شاء الله يا رب الله يطعم كل حدا بحب إنه يوصل بعد التعب ولا شيء، ولو إنه جزء بسيط من أي شيء بيشتغله يلاقي فيه التقدير والمحبة. وطبعا الإمارات سبقة بهذا الشيء دائما. وشكرا لكم.